بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عنوان هذه المحاضرة هو: لماذا تفكر كثيرا بالجنس؟ فكمقدمة لهذه المحاضرة، إذا دعيتك للتفكر في هذا السؤال: لماذا أن معظم تركيز الناس منصب على الجنس؟ يعني إذا تفكرنا في هذا أكثر وأكثر نجد بأن غالبية لقاءات البشر وعندما يجلسوا مع بعضهم البعض من شباب وكبار في العمر وبشكل عام، تجد بأن معظم الكلام ينصب على الأمور الجنسية وعلى النكت البذيئة وعلى الإيحاءات البذيئة. يعني هذا نجده في حياتنا كل يوم، بأن تركيز معظم الناس منصب على الأمور الجنسية، في الحديث، في المزاح، في الأفلام، في المسلسلات، في الأغاني. يعني معظم تركيز الناس في حياتهم على الجنس والأمور الجنسية. فهذا شيء يستوجب الوقوف عنده والتفكر فيه. لماذا هذا موجود؟ ما هو سببه وما هي عواقبه؟ فبالنسبة لسبب هذا الشيء، الله جل علمنا سبب هذا في القرآن الكريم. الله جل علمنا في القرآن الكريم من هو وراء تركيز الناس على الأمور الجنسية والبذيئة والكلام بهذا الموضوع كثيرا كثيرا. فإذا تفكرنا في سورة الأعراف آية رقم 27، فيها يقول الحق جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء الذين لا يؤمنون. استغفر الله العظيم. فهنا إذا تفكرنا في هذه الكلمة، الله عز وجل يلفت نظرنا إلى الشيطان ويقول إنه يعظنا الله عز وجل بأن لا يفتن الشيطان، لا يخدعنا الشيطان كما خدع أبوينا من قبل، هم آدم وحواء عليه السلام، ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما. فإذا نلاحظ، نستنتج مباشرة من هذه الكلمة بأن السبب وراء تركيز الناس على العورات، عورات النساء وعورات الرجال، والكلام المتواصل عن هذا الموضوع هو الشيطان. واضح جدا من الآية الكريمة إنه مرة أخرى الآية الله يقول: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما. استغفر الله العظيم. فنلاحظ واضح الأمور بأن عندما يركز الإنسان كثير على العورات النساء وعورات الرجال والكلام البذيء في الأمور الجنسية، هذه كلها من عمل الشيطان. السبب وراء دفع الإنسان للتركيز على هذه الأمور هو الشيطان. قبل ما أقول كيف أن الشيطان يجعلك تركز هذه الأمور، لنرى ما الذي يريده الشيطان من هذا. يعني لماذا الشيطان يريدك أن تركز ويكون معظم تفكيرك في عقلك وكلامك مع الناس منصب على الأمور الجنسية؟ ماذا يريد الشيطان من ذلك؟ إذا تفكرنا أيضا في القرآن الكريم بأن الله عز وجل يخبرنا بأن الشيطان هو عدو لنا، والعدو يريد دائما لك الألم والحسرة والهلاك. هذه طبعا من سمات العدو الرئيسية. فكيف الشيطان يحاول أن يجعل عندك ألم وحسرة وهلاك عن طريق تركيزك على الأمور الجنسية؟ أولا، عندما يكون محور اهتمامك في هذه الحياة منصب على الأمور الجنسية، يصبح عندك جهل شديد جدا. كيف؟ لأنه تصبح كل الأمور الأخرى لا تركز عليها كثيرا، تركز فقط على موضوع واحد وهو الأمور الجنسية. فيصبح عندك جهل في أمور الدين، جهل في أمور الحياة المهمة. يعني الأمور الثانية تصبح فيها جهل كبير جدا. وخطورة هذا الأمر بأنه عندما يصبح عند الإنسان جهل كبير جدا، فإن الإنسان يصبح عنده عدم معرفة بالصح والخطأ، بالحق والباطل، بالحلال والحرام. فإذا قال له الشيطان يذهب يمين سيذهب يمين، وإذا قال له أن يذهب يسار فيذهب يسار. يعني الإنسان يصبح مشلول نفسي
والشيطان يستطيع أن يلعب به كما يشاء. ثانيا، عندما يكون محور تركيزك على هذه الأمور وليل نهار تفكر في الأمور الجنسية وتتخيلها وكل هذه الأمور، مقاومتك للزنا والأمور التي لا ترضي الله عز وجل تقل، لأنه إذا شغل تفكيرك معظم الوقت فتصبح تفكر لماذا لا أجربها هذه الأمور، كيف تشعر وكيف أشعر بها. فإذا نلاحظ من أهداف الشيطان أولا أن يجعل عندك جهل كبير جدا، فلا تستطيع التمييز بين الحلال والحرام، الصح والخطأ، الذي يفيدك والذي يضرك. وشيء آخر، مقاومتك للأمور التي لا ترضي الله عز وجل، والزنا والخيانة الزوجية تقل كثيرا، لأنك دائما مشبع بهذه الأفكار، فتصبح تريد أن تجرب كيف تشعر وكيف الشعور بها. فالآن فهمنا مصدر التركيز البشر بشكل عام على الأمور الجنسية وهدف الشيطان منها. الآن نأتي كيف الشيطان يجعلك دائما التفكير في الأمور الجنسية. طبعا من القرآن الكريم الله عز وجل علمنا كيف يؤثر الشيطان على كل إنسان فينا، وتكلمت عن هذا الموضوع كثيرا في محاضراتي، ولخص الأمر بشكل سريع بأنه نتعلم من القرآن بأن لكل إنسان فينا صوت نفس، وهو الصوت الذي تفكر به، وهو الصوت الذي تنطق به. يعني عندما تفكر مع نفسك بهدوء في عقلك، هذا هو صوت نفسك. وأيضا نتعلم من القرآن الكريم بأن لكل إنسان منا قرين، يعني عندما تولد يكون هناك شيطان ملازم لك من لحظة الولادة لحظة الوفاة، هذا القرين. ويعلمنا الله عز وجل كيف يؤثر هذا القرين على كل إنسان فينا. في سورة الناس آية رقم 4 فيها يقول الحق جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس. يعني الله يعلمنا من هذا القرين يوسوس لك، الوسواس يعني يتحدث إليك، ولكنه في ذات الوقت يتخفى منك، أي لا يشعرك بوجوده. فالسؤال الآن كيف يستطيع الشيطان يتحدث إليك وفي ذات الوقت لا يشعرك بوجوده؟ هو أن يقوم بمطابقة صوته مع الصوت اللي تفكر فيه مع عقلك. يعني يقوم قرين كل إنسان فينا بمطابقة صوته من حيث اللغة، ومن حيث سرعة الكلام، من حيث كل سمات صوتك في عقلك، وتسمع أفكار تخطر لك في عقلك وتعتقد نفسك تحدثك بها ولكنها من قرينك. بعدما فهمنا هذا الموضوع من القرآن الكريم، نأتي إلى كيف أن الشيطان يجعلك دائما التفكير بالأمور الجنسية والأمور البذيئة والإيحاءات الجنسية البذيئة. أولا، عندما تكون في السيارة أو في محاضرة أو في المنزل، هناك مجموعة من الأفكار تخطر لك في عقلك، تخطر لك عن تخيلات جنسية، وإذا عملت كذا وعملت كذا وكذا. دائما هناك في سيال من الأفكار اللي تخطر لك تخطر فجأة في عقلك من الشيطان بصوت مطابق صوت النفس، يقول لك تخيلات جنسية ونكت بذيئة وكل هذه الأمور. وأيضا عندما تريد أن تشاهد التلفزيون فتأتيك أفكار في عقلك بأنك تذهب إلى الأغاني التي فيها أمور إباحية، يعني أنت وأعطيك حجج في عقلك بأنك لا تؤذي أحد، ما الذي تؤذيه بنظرتك هذه؟ يعني فيعطيك إخواتي كل الحجج والمبررات للقيام بهذا العمل. فإذا فهمنا الآن بأنه يضع في عقلك كل المبررات للتفكير والتركيز على الجنس وهذه الأمور. وقلنا بأن هدف الشيطان من ذلك أن يجعل هناك جهل كبير جدا عند الإنسان. ثانيا، مقاومته للزنا والخيانة الزوجية وهذه الأمور تقل، لأنه يصبح يريد أن يجرب شعور هذه الأفكار التي في عقله. فرجاء إخواني أخواتي أن تنتبهوا مدى تأثير الشيطان علينا، وكيف أنه يورد الإنسان موارد الهلاك. فالحل من هذا الموضوع بأنك تدرك عندما تأتيك أفكار بشكل كبير جدا في عقلك الجنسية بأنها ليست من نفسك ولكن من قرينك من هذا العدو. ثانيا، لا توافق عليها، تقطع التفكير بهذه الأفكار، لا تشاهد أمور تعزز هذه الأفكار في عقلك مثل الأغاني والأفلام التي فيها أمور إباحية كثيرة، هذه تعزز هذه الأفكار في عقلك. يعني تحاول أن تخالف الشيطان. والآن فهمنا في هذه المحاضرة كيف يؤثر الشيطان علينا بصوت مطابق صوت النفس. فعندما تخطر لك أفكار في عقلك، اعرف بأن هذه الأفكار ليست من نفسك ولكن من قرينك، يريد أن يجعلك دائما التركيز في الأمور الجنسية. وإذا تفكرنا مرة أخرى في قول الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم في سورة الأعراف آية رقم 27، بسم الله الرحمن الرحيم:
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء الذين لا يؤمنون. صدق الله العظيم. ولمعرفة تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع رجاء التفضل بزيارة موقع شبكة الإنترنت www.quran-miracle.com. يمكن التواصل معي عن طريق البريد الإلكتروني زيدقرآن@gmail.com. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.